إذن السلام عليكم. فاليوم بدات النتائج ديال لافاز دو كتبان. هنا بغيت بعض الملاحظات باش الوليدات يردوا البال. إذن هنايا أول شيء يعني ما الواحد ما يتعصبش، لأن من قبيلة وأنا كنبغي ندخل السيت وهو ثقيل إلى آخره، وبالتالي خص شوية ديال الصبر. هانتوما كتشوفوا كنعملو كيعطيك ايرور. إذن لأن عير الضغط كتير، وبالتالي خاص غير محاولة. وحتى ملي غادي تدخل، يعني ملي غادي تدخل لو كونت ديالك غادي تلقى الديفيكولتي. لأن هنا باش طلعت لي أنا هاد لاباج، يعني هنايا راه لقيت كان كيعطيني واحد الميساج ديغور إلى آخره. ولكن أخيرا بعد ما دخلت لقيت هاد لي نوتيفيكاسيون. إذا دخلت هنا لقيت نوتيفيكاسيون، لقيت لي زوبيراسيون اللي عملت. ففي لو 6 8 يعني كانت لوبيراسيون الأولى، في 14 8 كانت جي ريبوندو باغ جاكسبت l'admission mais je reste candidat. وبقات ليا لا ميم شوز، vous avez une proposition d'admission، يعني ما كانش عندي amélioration. إذا هنايا j'ai pas le choix، ما كانش عندي amélioration. ملي كندخل l'admission proposée، إذا هنايا كنشوف كنلقى يعني هنايا ثقيل بزاف. فبعضشي ما كيبغيش كاع يدخل. ملي جيت بروبوزيسيون دادميسيون لقيت هذيك البروبوزيسيون اللي عندي هي لا بروبوزيسيون اللي كانت عندي في لو فو. ابخي مشيت نشوف اشنو غادي نعمل. اذا هنا ملاحظه جد مهمه، وهنا شويه خطيره، خص الوليدات يردوا لي البال. لان هنايا في الترتيب، اذا هنا جاكسيب ديفينيتيفمون لادميسيون بروبوزي، وهنا جو ريفوز لادميسيون بروبوزي، جابوندون كومبليتمون لو بروسيس دادميسيون. اذا هنايا في المرحله الاولى كانت هذه هي الثالثه، وكانت هذه هي الثانيه. اذا هنا عيب باش ردوا البال مزيان، يعني ماشي توصل بعض شي مرات الواحد كيبقى اوتوماتيكمون كيكون في شي مرحله دار شي حاجه كتبقى اوتوماتيكمون. لا، هنا خاص الواحد يقرا فين جات هاد البروبوزيسيون. هنايا جاكسبت لادميسيون بروبوزي مي جو ريست كونديدا اون ميور بروبوزيسيون. اذا هي اللي غادي نضغط عليها. فوالا. اذا هاد المساله هي اللي بغيت هنا نتقاسم معكم، مهمه اساسيه. كتبقى حد نتسناو نتائج اون فيغا ابخي شنو هما المعطيات اللي تعطات، شحال من واحد اللي اكسبتي في لافاز الثانيه، وبالتالي واش باقيين دي شونس ولا لا. اذا سيغتانمون غيكونوا مازالين دي شونس، لان هنايا كانوا بعض الاشياء اللي كانوا وقعوا كيلكو زيتيديون كيف ما كنتوقع اللي كانوا نساو داروا جاكسبت. هنا داروا جاكسبت يعني لا بروبوزيسيون مي جو ريست كونديدا، هما نجحوا في دوطر كونكور. اذا هادو راهم ما تكونطابيليزاوش، خصهم لان كان عندنا لو كونترول ديال باش نحطوا البكالوريا ونهائي. كان هذاك مزيان، لان اللي كنحط كان غيكون ان فيدباك بالنسبه للمؤسسات التوجيهي باش ياخذوا بعين الاعتبار بان دوك راه واخا تقبلوا في لافاز الاولى راه ما جاوش. اذا هنايا كاينين كالكو ستوديون اللي في لافاز الاولى كاين لو نون ديالهم طلع، ولا راه مازالين كونطابيليزي في لو سيستيم عطاهم، وهما راه ايزون ابوندوني. دونك داك الشيء اللي غادي تلاحظوا بان ما كاينش غروند اميليوراسيون. كاين واحد شويه ديال كاينه بتيت اميليوراسيون في كلكو فيليير، ولكن في كلكو فيليير ما كايناش غروند اميليوراسيون. هذا راجع لواحد المجموعه ديال واحد تكون واحد 2000 كونديدا اللي داروا هاد لوبيراسيون. مالوروزمون يعني ما دخلوش في الوقت المناسب باش يديروا هاد لانولاسيون ديالهم. واخا بقات لو سيت بقى مفتوح، سوا ils ont oublié soit ils n'ont pas fait attention. الواحد راه الله يحسن العوان كيكون اوكيبي، كل واحد كيكون مع راسو هذاك. ولكن هنايا هي هنا خلقات واحد المشكل. on va attendre encore une fois pour la phase 3 بالنسبه ل quelques étudiants. Mais ça n'empêche pas que راه كاينين d'autres qui ont eu une amélioration اللي كانت مزيانه ومهمه. اذا هادوك خصهم اذا كانت عاجباهم ils vont faire j'accepte définitivement l'admission proposée. voilà. إذا هادوك إلا كانت ما عجباهمش ومازال عندهم amélioration، راه ils peuvent faire j'accepte l'admission proposée mais je reste candidat à une meilleure proposition. إذا هنايا حتى نشوفوا لا فاز 3. لا فاز 3 اللي غيكونوا فيها غير هاد الجوج. لا فاز 3 غيكون فيها غير j'accepte ولا je refuse et j'abandonne. إذا تما مبقاش عندنا لو شوا. إذا هنايا تزادت هاد لا روبريك هنايا باش تردوا البال، لأن لا بقيتي حتى ضغطتي هنا جو refuse راه مشات لك الانسكريبسيون ديالك. دونك il faut faire trop attention. الواحد يتسنى حتى يستابيليزا لو سيستيم. إذا عندنا الوقت الكافي، مازال عندنا الوقت باش ندخلو.
عندنا توت اون سيمين ديالنا ناخدو الوقت ديالنا باش نعاودو ندخلو ا تيت بوزي، وديك الساعة جو برون لا ديسيزيون. ما نزربش الان لان نقدر نطيح في هذا المشكل اللي كاين اللي قلت لكم، ان الواحد ما يردش البال ويشوف هاد المسألة و il va cliquer على الدوزيام شوا. اذا انا هنا بالنسبة لي طلعت لي دوزيام شوا، بوتيتر دوطخ تكون طلعت لي تروازيام شوا، مي في جميع الحالات الواحد يقرا مزيان عاد il doit cliquer. اذا فوالا دونك لي زاميليوراسيون ما يكونوش بزاف، quelques étudiants عندهم دو اميليوراسيون مزيانة، مي لي زوتر ils vont avancer un petit peu بيد ما يتريقل هاد بيد ما داك لو بروبليم اللي قلت لكم ديال لي étudiants qui n'ont pas اللي كانوا في الاول خلاو ديك جاكسبت لادميسيون بروبوزي مي جو ريست كانديدا. اذا هنا بيان سور ما يعاودوش يدخلوا. الا عاود شي واحد دخل هنايا وهو مقبول راه سا سي il faut être sanctionné، لان سيتادير بانك تعملها اكسبري بور بيرتوربي لوبيراسيون، ديك الساعه راه غادي يكون واحد الاشكال كبير. اذا هنايا بيان سور لي زيتيديون اللي كانوا تقبلوا في دي غروند زيكول وكانوا بقاو بالخطا ولا نساو ولا ساو، ففي هذه المرحله هما ils vont être يعني غادي يتحيدوا، غادي يخواو لي بوست ديالهم باش تكون عندنا لاميليوراسيون ديفينيتيف للاخرى. ما كان ما يكونش عدد كبير، ولكن كوميم راه خلق واحد المشكل بالنسبه لهاد الفئات. وبالنسبه لي زوتر اذا غادي يشوف لو شوا ديالو، اذا كان مازال عنده الترتيب شي حاجه ما احسن وبغى ينتظرها، فهو il va faire j'accepte l'admission proposée je reste candidat. كانت هذيك هي لا بروبوزيسيون عنده هي اللي بقات ليه، يعني هي اللي مزيانه لي زوتر عمرو. فهنايا هنا il va faire j'accepte définitivement l'admission proposée. اذا هنا انا بالنسبه لي ما طلعتش ليا هاد اوردر سوبيريور. اذا دو كا عندي هنا سوا جو في اتوندر ما نزربش، لان سوا بان راه صافي بقات عندي غير هذاك لو شوا هو اللي بقى لي، يعني لي زوتر اللي قبل كاملين عمرو قبل، وبالتالي بقات لي هذيك البروبوزيسيون الوحيده. سوا سي ان بروبليم دو سيستيم جو دو اتوندر حتى نشوف الا عطاني اوردر سوبيريور مزيان وشفت بان مازال ليا، راه غادي نختار ميور شوا. داز الوقت وما ظهر ليا حتى شي فو هنايا دوردر سوبيريور ولا جاني ميساج هنايا، سيتادير كو فوالا راه هذيك هي لو شوا اللي عندي، هذيك احسن شوا عندي. الشيء الاخر كاع اللي كنت اختاريت قبل راه عمر. لان هاد المساله هذه حتى هي ردوا ليها البال. لهذا الواحد ما ياخذش القرار الان، يشوف شنو كاين ويعاود يرجع بيد ما يدير مراحل تاليه. اولا يقرا لو ميساج اللي عنده هنا في لي نوتيفيكاسيون، يشوف شنو عنده. ابري يدخل هنايا لو دوردر سوبيريور يشوف شنو لاميلوراسيون اللي عنده. الا لقى اميلوراسيون عنده سي بيان، ما لقاش اميلوراسيون بحال هاد لو كا هنا عندي دو شوز، سي سوا من السيستيم سوا راه سي ريفوزي. صافي يعني هذاك احسن شوا عندي هو اللي بقى ليا. دونك جو دوا اتوندر و ابري جو في فير هاد المساله هذه. الا كان عندي شي ميور بروبوزيسيون راه غادي ندير جاكسبت لادميسيون بروبوزي اي جو ريست كانديدا ميور بروبوزيسيون. كانت هذيك هي اللي عندي وما طلعت شي حاجه، ديك الساعه راه جو بو فير جاكسبت ديفينيتيفمون، لان صا هي اللي بقات عندي، مابقاش عندي شي اختيار اخر. او حتى الا درت جاكسبت لادميسيون بروبوزي راه في المرحله الثالثه راه سي سور غتبقى ليا غير هي وغادي يخرجوا ليا ديك الساعه جو في اتر اوبليجي دو شوازير اونتر لي دو. فوالا اذا هذا هو المسائل اللي كاينه في لافاز الثانيه واللي بغيتكم تردوا لها البال. وهذه المساله اللي هي مهمه هنايا، يعني حاولوا انكم تبارطاجيوها مع بعضياتكم. فإل فو ليغ بيان هاد لي نوتيفيكاسيون اللي كاينين هنايا، لان ممكن ان شي واحد يدير جو ريفوز على اساس انه كانت في المرحله الاولى كانت لا بروبوزيسيون كانت هي لا بروبوزيسيون 3. اذا هنا بوتيتر دوطر عندهم في لو سيستيم ما طلعش لهم، يعني طلع لي هكا. اذا نتمنى هاد الملاحظات يكونوا يعني يساعدوكم شويه باش تكونوا بري بور لا فاز الثالثه. اذا اللي تقبل في شي فاز ويعني وحقق ديك ليكول اللي هو فيليستاسيون. لي زورتر اللي مازال كيتسناو اذا صبر جميل، والاخرين اللي ما جاتهم حتى شي اكسبتاسيون في المرحله الاولى وفي المرحله الثانيه راه غادي ينتظروا المرحله
الثالثة، غادي ننتظروا المرحلة الثالثة، لأن كما كتشوفوا مازالين دي بيرتورباسيون. يعني هاد ليليمون اللي عندي هنايا راه إلا دو بون نوت، و إلا جات هاد المسألة بين ما نتأكد واش سي بون، لأن هادي أحسن بروبوزيسيون عنده، وبالتالي ما عنده فين أفونسي، ولا راه كانوا دي بروبوزيسيون أخرين اللي كانوا شوية بوسيبل أنه يلحق ليهم وما وصلش ليهم. إذا بالتوفيق للجميع، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.